موسم الجوافة في فلسطين. مرحبا بكم في حلقة جديدة من يلا معانا ع فلسطين. يلا امشوا معانا ع فلسطين، ع فلسطين، والدرب الأقصى نادانا، متى راجعين متى راجعين. هذه الحلقة برعاية قصر الأبواب، الخليل، طريق بئر المحجر مقابل جمعية الإحسان. مرحبا بكم متابعينا الأحباب. اليوم رح ناخدكم في بساتين الجوافة في بلدة حبلة في قلقيلية شمال الضفة الغربية. اليوم رح ناخدكم جولة في هذا البستان حتى نعرفكم على موسم الجوافة في فلسطين وأهم المعلومات عنه. خليكم معنا حتى نتجول داخل هذا البستان ونعرفكم على أهم أنواع الجوافة. مدينة قلقيلية هي أهم مدينة فلسطينية تهتم بزراعة وإنتاج الجوافة، والتي تتميز بوفرة المياه في أراضيها وأيضا خصوبة التربة. هذا الموسم يا إخوان بكون تلقيط الجوافة خلال شهر تقريبا أيلول لغاية نهاية شهر كانون الأول. طبعا هاي الجوافة زي ما احنا شايفين، هذه هي شجرة الجوافة. هاي الحبة الخضراء مش مستوية، هاي هناك هذيك الحبة الصفراء مستوية. طبعا شجرة الجوافة هي شجرة دائمة الخضرة، تتساقط أوراقها مرة واحدة فقط في السنة. طبعا متابعينا زي ما حكينا في العديد من أنواع الجوافة. في الجوافة المصرية، هذا أهم نوع. هذه الجوافة في منها 3 أشكال. في منها شكل الأجاصي اللي هو زي هيك، واضح الأمور أجاصي، وفي كمان الدائري وفي الطويل. خلينا ندور مع بعض على النوعين الثانيات، الطويل والدائري. الأجاصي أمنا يا معلم، نشوف شو بيفرق عن بعضه. إحنا الآن في البستان وبدنا ايش؟ نتصيد ونتصيب زي ما بيحكوها. طبعا في كمان نوع بسموه الخشن اللي هو مثل هيك، بتكون قشرته مبزره وخشنه. شايفين يا اخوان؟ يعني هاي عصفورين بحجر، هاي طويله وخشنه. طبعا ابو عزام بتقصر مش عارف. انا احس ابو عزام او والله خشنه. قلقيلية وخاصة في قرية أو بلدة حبلة تمتاز بخصوبتها وعمق التراب فيها، لحتى إنه شجر الجوافة إيش يكون جذوره متمركزة في الأرض. زي ما انتم شايفين غنية بالمياه، وهي موجودة هون غوطين المياه لحتى تكون دائما موجودة على الأشجار. شايفين إخوان سبحان الله لحالها تسقط على الأرض. نعم. طبعا يا إخوان القرية اللي إحنا موجودين فيها الآن كان بودنا أبو عزام كان بودنا احنا نطلع الطياره لحتى نورجيكم هاي المنطقه من الجو، ولكن للاسف هاي المنطقه حدوديه ما نقدر نطلع فيها. طبعا حدود الضفه الغربيه مع فلسطين المحتله عام 48، وهون في معسكرات تدريب وجيش، فما بنقدر احنا نطير الطياره، ولكن راح نكتفي معكم بين هاي البساتين مع هاي الجو اللطيف، الجو الفلسطيني الرائع اللي بنتمنى انه من كل مشاهدينا وين ما كان في فلسطين انه يزوروا هذا المكان ويعملوا سياحة داخلية، لأنها أيضا يعني هي منطقة حلوة وكمان فيها الثمر اللي ممكن يشتروا منه أصلا. يعني في شغلة لاحظناها كثرة الطيران في المنطقة وعلى ارتفاعات منخفضة جدا. طبعا هنا قلقيلية منطقة بلدة حبلة هي قريبة جدا من حدود أراضي مدينة يافا، ومطار بن غوريون المعروف قريب جدا من هذا الموقع. يعني خطوط الطيران هنا أكثر من 5 إلى 10 طائرات خلال فترة قصيرة جدا. صحيح صحيح مرت فوقنا، والآن هناك طائرة ممكن سلط الكاميرا على الطائرة التي متوجهة للمطار مباشرة. تمتاز مدينة قلقيلية بأنها هي الحد الفاصل ما بين السهول والجبال، سهول فلسطين المحتلة عام 48 وجبال الضفة الغربية. الآن احنا المنطقة فيها هون بتنتهي السهول وبعدها شوي بتبلش الجبال، وهي منطقة حدودية تقريبا شمال شرق مدينة يافا المحتلة. البحر الساحل ببعد عنا هون تقريبا لا يزيد عن 14 كيلومتر. هاي بالصيف هاي المنطقة بتكون نسبة الرطوبة فيها عالية جدا. ليش؟ لأنها قريبة على البحر. راح نتجول معكم زي ما الخليل بتميز بالعنب الخليلي، قلقيلية وقراها بيتميزوا بالجوافة القلقيلية. كيف موسم الجوافة يا حاج اليوم؟ الحمد لله رب العالمين منيح، نحمده ونشكره. نعم الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. كيف خير وبركة؟ الحمد لله. وين بيصدروها الجوافة؟ على قلقيلية. على قلقيلية ما شاء الله. وديت شيء السنة على الأردن؟ لا والله السنة ما ودي، مسامحه يوم السبت بدهم يطلعوا 27 مشتاح بس. إن شاء الله.
ما شاء الله تبارك الله. هاي ثمرة الجوافة وهي موجودة على ايش؟ على الشجرة. هاي ثمار الجوافة، طعمها بلدي ممتاز جدا، يعني رائع جدا، وحتى إذا كان في أكوان هاي المنطقة ضربة حبلة تشتروا الجوافة وتعطوها انتم بإيديكم من الشجر وتعبوها وتشتروها من المزارعين. طبعا هاي البساتين أيضا تصدر الجوافة إلى الدول القريبة زي الأردن، يعني هاي نفس هذا البستان بصدروا منه جوافة للأردن. هلا راح نشوف معكم كيف الناس عمالها بتشتري وتعبي بايديها هذه الجوافه، اوكي؟ ماشي؟ طبعا في منها الثمر الكبير وفي منها الثمر الصغير، هاي يوم مسكتها لحالها نزلت لها مستويه. شايفين يا اخوان ما شاء الله تبارك الله، خيرات فلسطين مباركه. تعال نشوف هون الشباب، تفضلوا معنا نشوف ايش في هون الشباب الاقوياء. بصيروا في الثمرات يا شباب او بتنزل من تحتهم، يلا تفضلوا معنا نزل هالشجره حلو. يلا يلا يا شباب. طيب يا الاحباب واحنا بنتجول انا وعزام الشباب في البستان اللي الشجره هاي اللي راجعين شفناها. شو هاي شجره ابو عزام؟ نتعرف عليها نعرف المشاهدين. شجرة القشطة. القشطة. أو طيب القشطة هذا هو بالعربي. هاي ثمرها. طبعا ثمرة القشطة أو القشطة. شو بتعرف معلومات عنها يا ابو عزام؟ هي نوع من أنواع الفاكهة الحلوة المذاق، لذيذة الطعم وذات رائحة مميزة صراحة. نعم. ونحاول ما ندعسش على هاي المنطقة لأنه يبدو هون في مزروعات. ابو عزام احدى اهم المزروعات ايضا في فلسطين وخاصة في شمال الضفة الغربية اللي هي الحمضيات. شو هي يا ابو عزام؟ كلمنتينا أو مندلينا. احنا حقيقة يعني تخصص هذا الفيديو فقط للجوافة، ولكن ان شاء الله برزقنا مزروعات راح نورجيكم. هاي المندلينا لكن الان مش مستوية، موسمها نعم. فصل الشتاء، احنا الان بشهر اكتوبر. الان هذا الفصل بميزه موسم الجوافة وخاصة في قلقيلية، والتي تمتاز بوجود 2500 دنم تقريبا من مزروعات الجوافة، و500 دنم موزعة باقي المناطق، ولكن 2500 فقط في قلقيلية. هون عندنا شجرة ليمون. نعم ايضا حمضيات. نعم طبعا الآن هو غير ناضج. هاي الأفوكادو، شجرة الشهيرة والنبتة الشهيرة. طبعا لسه مش مستوية، لسه يابسة زيادة. أبو ويس هاي الحقول ما شاء الله ما شاء الله. الآن طلع الأفوكادو يعني بستان كامل افوكادو. كيف هون بستان كامل جوافة. طب تعال ابو عزام نجرب ندخل بين المحصول على السريع. يلا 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 يا ابو عزام نستكشف. هجموا الجو. تعال تعال صور صور عبد الله. طبعا هذول الجراء مبسوطين قاعدين بالفاي، ما اكل ومشرب ولا عبال قلبهم، ما بدفعوا شيء. تقريبا عدد سكان محافظة كلكيلي يتراوح من 130 ل 150 ألف نسمة. محافظة كلكيلي في منطقة تقع في تقريبا في قلب دولة فلسطين، هي أضعف نقطة موجودة في داخل الكيان. نعم. هنا في قرية بين كفر ثلث وراس عطية، أكبر مساحة أراضي موجودة في محافظة كلكيلي تابعة لكفر ثلث. ما شاء الله. لأن هاي المنطقة مشهورة بالجوافة. طبعا. ايش انواع الجوافه الموجود فيها هون؟ في عده انواع. في الجوافه البلديه الصغيره اتطورت، بعدها صارت الجوافه اللي بيقولوا له الشواطي، بعدها اجت الجوافه بيقولوا لها امدوف، بعدها ادخلوا اخواننا من غزه نعم. على منطقتنا اللي هي الجوافه المصريه اللي اشتهرت بشكل كبير جدا جنوني. نعم اللي هي هاي مظبوط. اللي هي هاي هلا هاي لها عده اشكال ولا شكل واحد؟ لا عده اشكال. ايش هم؟ شيء بيجي كالانجاصه، شيء زي هيك ايوه انجاصي هيك او اجاصي. في نعم. شيء بيجي زي حبه الافوكادو طويل مطول نعم. يعني عده وفي شيء دائري، وبعدين هذا بيعتمد على طبيعه الارض المزروعه فيها. هلا بحكوا انه هاي الارض خصبه كثير صح؟ طبعا لتوفر كميات كبيره من الماء فيها موجوده، المياه الجوفيه طبعا. المياه الجوفيه نعم. بعدين عندنا هنا احنا جونا جو ساحلي،
رطوبة عالية وماء وفير، فهذه الجوافة ما بتعيشش إلا في هذه الأجواء. ما شاء الله. طيب يعني قلقيلية وقراها بإيش مشهورة كمان غير الجوافة؟ دخل عندنا أصناف الأفوكادو، الكرنبولا، الكشطة، يعني كلهن هذولا نباتات أو أشجار مثمرة تابعة لاستوائية شبه استوائية، فهذه دخلت مما زاد الدخل القومي في المنطقة عندنا. ما شاء الله. الله يسلمك. طب انتم هذه يعني انا بقدر اسميها انه هاي بالنسبه لكم الذهب الاصفر، لانه بالفعل كميات كبيره فيه منهم مئات الملايين يعني بكون داخل. مش حاسينكم لا مش على قصة حسد ولا شيء، بس مش بالصورة اللي انتم يعني ماخذينها او بهولوا لها. يعني كل اللي بيطلع بجوز 7000 8000 طن ما شاء الله. جوافة. الله يبارك يعني لكم. مش مثل ما هم واحنا بنكون ساهدين كاتبين على النت كذا مليون وكذا مش عارف شو. والله بعدين مصاريف الجوافة مرتفعة بصدق، يعني تكاليفها مرتفعة. بدك أدوية، لأنه هذه بتيجي ذبابة، اجت عندنا ذبابة من ذبابة البحر الأبيض المتوسط، هذه تقريبا بتقضي إذا يعني أنت ما انتبهت لهاش من البداية بتاخذ تقريبا نصف المحصول. بموت، يعني بده عناية وبده مصاريف. طبعا. إذا متابعينا الأحباب في كل مكان من وسط البساتين، بساتين الجوافة والأفوكادو والقشطة والحمضيات، نأتي معكم إلى ختام هذه الحلقة الرائعة والمميزة والتي تجولنا في خلالها بين أشجار الجوافة والأفوكادو. شكرا لكم. كان معكم معين أبو شخيدم، ومن وراء الكاميرا والإنتاج والإخراج نعمان عزام سلهب. السلام عليكم. هذه الحلقة برعاية قصر الأبواب، الخليل، طريق بئر المحجر مقابل جمعية الإحسان.